وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري